النار تكون قويه باش الحليب تاعنا ما يتبخرش والمقادير تاعنا يتخلطوا. فينا اخر هذا نعاودو نضيفو نديرو لكم اللي نشوف مليح من الماء باسكو الا ما هذيك الميديتي اللي تقعد فيه هي اللي ما تخليكمش لاباطاج تاعكم تطلع. كي نعرفوها نشوفو شوف غادي تبقى هي تديكولا من لاكاسفال وتدير خوت من تحت. انا كي تبدا دير لاكوت نزيد لها دقيق باش نتاكد بلي الطاط تاعي راه ناشف. نشوفوا هذا لاكوت واه نشوفوا نخلطوا كي نديروا البيض يطيب.